صحيح. ولد حومه معناها. ولد حومه إيه. صاحبك صاحبنا، عسلامة اخويا. عسلامة. شبيك؟ نحس فيك بارد. لا لا، مريض، عندي maladie rare، syndrome de la Tourette و معناتها c'est pour ça معناتها. شنو المرض اللي عندك سامح؟ syndrome de la Tourette، هذايا maladie rare، معناتها نادرة، مش موجودة برشا، معناتها كما قلنا نحن تلقى واحد في الألف، فهمتني؟ و maladie معناتها neuropsychique، معناتها نفسية عصبية، فهمتني؟ معناتها وحتى دواء في تونس مش موجود، موجودين كان معناتها الحرابش، ما تعرف الحرابش نتاع الاعصاب اللي يتخدر برا. معناتها فما كما قلنا نحن برشا solution ات نتاع معالجه، فما ال cannabis médical، فما المعاملة الحسنة الطيبه، فهمتني؟ c'est déjà معناتها. قداش عندك انت في الحالة ذي؟ والله معناتها ملي تولد، mais معناتها بدات تضرب بالقدا à l'âge de 12 ans. ما تمشيش عديت هكا عطاوك شي دواء؟ معناتها ما اش قالوا لك عليه المرض هذا؟ كنت نعدي، معناتها ما عطاني juste حريبش، تخش عليهم drogue، معناتها ما يداويش، juste يردوك مخدر. معناتها حياتي même c'est déjà حياتي بالامراض ما فماش حياة، خاطر حد ما يقدر تخدم، حتى قرايه بالسيف قريت، لا عندي حتى معناتها des relations، معناتها فهمتني؟ وزيد بالدواء كيف كيف ما نجمش نعيش، خاطر نبدا ديما راقد faible، يعمل معناتها des effets négatifs، معناتها جانبيه. وين حومه؟ من باب السواق، من باب السواق. إيه، معناها توا صاحبك هذايا معناتها كان تعطيني انت، خليه هو مرتاح، كان تعطيني معناتها شنو المرض اللي عندك؟ والله كما قال لك، كان يحكي لك قبيله، هي مرض نادر اسمه syndrome Gilles de la Tourette، معناتها كما نقولوا نحن يعمل تحركات اضافية لا اراديه، فهمت كيفاش؟ ما عندناش منه، ما ريتش منه في تونس. مرض نادر هو، فهمتني؟ نادر، مش موجود برشا. في تو انا كنت معناتها في فرنسا، في الدول المتقدمه، ترى منهم الناس هذوما يعاونوهم ويقدوهم بالقدا، فهمت؟ معاونة حسنه، فهمتني؟ معناتها باش يرجعوني يزيدوا يمرضوني، ما فما معاملة au lieu باش معناتها في عوض ما يزيدوا باش يرتحوني، عملوني في معاملة معناتها معاملة مش معاملة حسنه، معاملة وحشه. الشعب اليوم تكون من ناس ومؤسسات وخدم وقرايه ووزارات وكل شيء، فهمتني؟ معناتها au lieu باش نرتاح يزيدوا، فهمتني، ولا يمرضوني، معناتها حياتي وفات معناتها. لا. دي عندها دواء؟ عنده دواء، فهمتني؟ حتى باش نحاول باش نخرج لبرا نداوي، فهمتني؟ ما فماش، ما تنجمش تخرج خاطر لا نخدم لا شيء، فهمتني؟ قداش عنده معناتها؟ قلت لك من l'âge de 12 ans. من عمرك 12 سنه؟ اي، هي معناتها depuis la naissance، من الولادة معناتها بدات تظهر معناتها في l'âge de 12 ans مع l'augmentation تاع stress، مع تدخل معناتها في la vie quotidienne. شو اسمك خويا؟ رمزي حمزه. رمزي حمزه. محمد رمزي حمزه، اي. في داركم معناتها كان انت؟ لا لا، كان انا، مش وراثي، لا لا لا، كان انا. اذا حاولتش تمشي للسلطة كي معناتها وزارة الصحه؟ السلطات ما عندهم حتى نظام يلم معناتها بالامراض النادره، حتى معناتها à part برشا امراض اخرين ما فما حتى منظومة تلم. وش فما في تونس؟ ما كان الحرابش اللي هي drogue، ما تداويش المرض هذا. قلت لك برا فما حاجه، فما المعاملة الطيبة اللي هي اساس العلاج في اي مرض، هي المعاملة الحسنة هذا في اي مرض. وفما، فهمتني، اللي cannabis médical، اللي هو فهمتي كما قلنا احنا الزطله الطبية اللي برا نداويو به. مخدره باش؟ لا لا، مش مخدرة. تعرفوا؟ عسامه. سلام خويا، وتحومتي. كان تحكي لنا. يعني من قبل في عنده ال cas هكايا هو، فهمت؟ نحن كنا ولاد حومه، فهمت؟ juste يعني جري وجره، فهمت؟ هاكا يبعثوه منا منا منا، ماك تعرف بلادنا انت، فهمت؟ منا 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 منا، هكا قاعد هكاك. ايش عمرك توا ما؟ 27 سنه. شو تطلب انت؟ يعطيني. ماذا بيا اذا كان السلطات، ماذا بيا معناتها franchement يخرجوني من البلاد هذه باش نجم نلقى معالجه، معناتها الدواء نتاعي اللي باش نلقى المعاملة الحسنة اللي يقبل كل شيء. معناتها المعاملة الحسنة تتمثل في العلاج النفساني، خاطر لازمنا علاج نفساني قبل ما علاج بال comprimés، معناتها خاطر. وين معناتها سلشي، وين يداويوا لبرا؟ ما في الدول المتقدمه، مش المتخلفه، في l'Europe، l'Amérique، كندا، معناتها في الدول المتقدمه. اللي هي ما تعرف تتعامل مع الاختلاف، خاطر نحن ما نعرفوش نتعامل مع حاجة مختلفة، فهمتني؟ وهذا يعتبر اختلاف من بشري، مرض كما اين genre نتاع. معناتها فما ما ينجموا يداويوه البرا. والله دخلنا على الانترنت، يلزموا كما نقولوا نحن يكون في البلاد، مش معناتها في تونس، خارج حدود الوطن، الدول المتقدمة كما كان يحكي لك، معناتها ينجم غاديك يعاونوه بالكدا ويقفوا معاه، على خاطر في تونس كما نقولوا نحن يعاونوه اما شوية مش برشا. كما نقولوا نحن غادي 100%، لهنا 10%، فهمتني؟ معناتها غادي معناتها حتى غادي هو مسكين باش يخدم ينجم يخدم في الدولة، لهنا الدولة ما تنجم لا تخدم ولا حتى شيء. في كلمة واحدة هو الدولة. الدولة كل ما التونسية. تفكر كيما هكا عطيني ورقة نتاع متخلف ذهنيا، هذا ذهنيا. عندنا bureau pro في البلاد هذه. معاق ذهنيا، فهمتني؟ ريت اخويا، ريت اخويا، هذه راهو القارية بالمخ. شنو معناتها؟ معاق ذهنيا، ورقة معاق ذهنيا. اقراها اقراها، صور، شوف الحقيقه. اقسم له. هذا معاق، هذا معاق، اقرا، احكي معاه. هاي الورقة نتاع l'association française، هذه فرنسا شعطاتني protection. شوف فرنسا شعطاته، شوف بلادك. فسر ال maladie تونس معاق ذهنيا، حتى تونس شعطاته. حتى اللي يشوفها c'est déjà ماخذ عليك ال préjugé باش ما يقبلكش جمله، فهمتني؟ خلي معناتها كما قلت لك معاملات. خليه يمشي، سيبوه، خليه يمشي يداوي طفل. حتى باش نجم ما نجمش حتى نعمل فيزا باش نجي نداوي، خاطر ماك تعرف فما الواحد les limites معناتها اليوم انت ماك تعرف دولة متخلفة ما تخليكش تخرج. بارك الله فيك. وان شاء الله. عايش خويا ربي. وطلع.